السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في القناة ديالكم فورماسيون تيوب. فان شاء الله غادي نستمر معكم ان شاء الله في الدروس اللي متعلقين بالشرح ديال الاكسل. فاليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على واحد المساله اللي هي مهمه، وكيف شفتوا يعني في التيتر ديال الفيديو، فهو يعني كيفاش نانسيريو واحد الطابلو اللي غادي يكون يعني بواحد الطريقه سهله وبسيطه، وفي نفس الوقت غادي يكون بيان بريزونتي وباين في الشوفه ديالنا، ويعني فيه لي زوبسيون اللي غادي يسهلوا علينا الخدمه ديالنا. فاخواني يعني ما نطولش عليكم، نبداو ان شاء الله الفيديو على بركه الله. فالسلام عليكم خوتي، احنا رجعنا لكم ان شاء الله باش نبداو الشرح ديال الفيديو ولا الشرح ديال الدرس ديال اليوم. فاختارينا فضروري غادي نحتاجو، لان اليوم غادي نديرو يعني لانسيرسيون دان طابلو. فاحنا اختارينا واحد الطابلو عمرناه سابقا باش ما نضيعوش الوقت، لان بامكان اننا نعمروه وحده وحده. مي اختارينا هذا، درنا واحد الطابلو سميناه اشا برودوي اليمونتير. ودونك حاولت انني ندير ليكزومبل ساهل، ولا ليكزومبل اللي في المتناول ديال الناس اللي غالبا يقدروا يحتاجوا الاكسل. بالنسبه للناس يعني اللي عندهم مثلا ستوك، عندهم يعني مغازان، عندهم بيع وشراء، عندهم شي حاجه بحال ما هكذا، ف يعني غادي يبقوا خدامين معاهم بحال ما هكذا. فالطابلو يعني صالح لهم 100%. فاخواني كيف قلنا يعني ان شاء الله غادي نشوفوا لانسيرسيون يعني ان طابلو، واللي غادي يكون فيه الميزون فورم رابيد، وغادي يكون فيه لي تري، يعني لو تري غادي يكون ساهل فيه لو تري، وغيكون فيه فلتراج، وغادي يكون يعني فيه يعني حتى الميزون فورم كونديسيونيل الا بغينا ندخلو فيهم فغادي يكون عندنا متاح اننا ندخلو. فاخواني كيف كتشوفوا الان في الطابلو، فعندنا هنا لي كليون اللي عندنا اللي كنتعاملوا معاهم: جروب لاسيلي، عندنا ميني فورم، عندنا مي بلون، عندنا الصفا فود، وعندنا نجاري فود. دونك هادو هما لي كليون اللي عندنا حاليا. ما يعني الا بغينا نزيدو لا ليست بامكاننا اننا نزيدو ونطولو ونديرو شحال ما بغينا. دونك عندنا لي برودوي اللي هما خداو من عندنا، مثلا جروب لاسيلي هنا خدا لي فريت. دونك الكونتيتي خدا 150 باكي، دونك 150، والبري اونيتير يعني للوحده دونك 20 درهم فاصله واحد، والبري توتال اللي عطانا دونك هادو مازال غادي نشوفوهم من بعد، غادي نحاولوا نمسحوهم ونعاودوا نديروا ليهم الكالكول ديالهم دو ا زد ان شاء الله. واخا اخواني، وعندنا هنا التيفيا، دونك درنا 20%، خليناها هنا في الجنب لان غادي نحتاجوها باش نخرجوا تي تي سي، البري اون تي تي سي. دونك البري توتال هو هذا، مي باش يولي لنا اون تي تي سي ضروري غادي نزيدوا ليه واحد 20% باش كما تنقولوا البروجي ديالنا يكون ناجح، وليكزومبل ديالنا كذلك نشوفوا في هذه المساله هذه. واخا اخواني، دونك باش نكريو ولا نانسيريو ان طابلو، فكاين بزاف لي ميثود. مي اليوم ان شاء الله غادي نقتصروا على دو ميثود اللي هما سامبل ويعني ومزيانين في الخدمه. الميثود الاولى هي اننا اول شيء غادي نبداو اننا غادي نسيليكسيونو. انا ديجا راني عمرت الطابلو، ديجا عمرته، ولكن كيفاش غادي نعمرو، كيفاش غادي نبغيو الا بغينا نعمرو ان نوفو طابلو. دونك كنسيليكسيونيو هاد لابارتي، ولا هو النيت نسيليكسيوني يعني الا بغينا، حيت انا درتو عمرته بطريقه بسيطه وعاديه، يعني مشيت لونغلي اكاي عمرت مانيير داكشي، ودرت هنايا لي بوردور ورسمت. مي كيف قلت لكم يعني ملي غادي نبغيو نديرو ان طابلو يعني بروفيسيونيل، وان طابلو اللي غادي يصلح لينا في الخدمه ديالنا، فهذه اول شيء. الميثود الاولى اننا غادي نسيليكسيونيو لي سيلول ولا الطابلو ديالنا نسيليكسيونيو، ثم غادي نمشيو لونغلي اكاي اللي هي هاد لونغلي اكاي، وغادي نحاولوا نمشيو لجروب ستيل. جروب ستيل هو هذا. دونك كيف قلنا شفنا قبل، فهادو سو سون دي جروب بوليس اليمون نومبر. دونك حنا نمشيو للستيل. الستيل عندنا فيها ثلاثه ديال لي زوتي، يعني عندنا ميزون فورم كونديسيونيل، دونك هادو راه شفناهم وحده بوحده في الناس اللي متبعيني
في السلسله ديال الشرح، فاحنا شفنا ليكسيل كامل لي جروب ديالو كاملين ولي روبون، وشفنا يعني لي زونغلي ديالو كاملين، ما خلينا حتى حاجه الا وشفناها وديطايناها. مي دابا غادي ندخلوا لي زيكزامبل كما قلنا. فعندنا ميزون فورم كونديسيونيل غادي نحتاجو نخدمو بها، عندنا ميتر سو فورم دو طابلو، وعندنا ستيل دو سيلول. دونك حنا غادي نحتاجو حاليا غادي نحاولوا نخدمو بميتر سو فورم دو طابلو. كيف كتشوفوا اخواني هنايا، فكيعطينا هنا لي زيكزامبل كيفاش بغينا الطابلو ديالنا يكون. فهنا ستيل دو طابلو كلير ناف، هنا دونك ستيل دو طابلو كلير 10. دونك هادو كلهم سو سون دي زيكزامبل. نشوفوا نكليكيو على وحده ونشوفوا. ملي كتكليكي هنا على اخواني تيعطينا هاد البواط دو ديالوغ. هاد البواط دو ديالوغ كتعطينا كتقول شنو كتقول لنا. دونك où se trouvent les données de votre tableau. دونك هنا كيعطينا يعني حنا ديجا سيليكسيونينا، ولكن نفترضوا اننا حنا ما سيليكسيوناناش. مثلا حنا نمسحوا، دونك حنا نمسحوا هذه المساله كامله، وهنا خاصنا نسيليكسيونيو. دونك نسيليكسيونيو الطابلو ديالنا، فهو هذا. فهنا où se trouvent les données de votre tableau، ça veut dire نسيليكسيونيو هذيك لابارتي ولا لي سيلول اللي حنا بغيناهم. يا اما نسيليكسيونيو الطابلو اللي بغينا، نسيليكسيونيو لي سيلول اللي بغينا نديرو فيهم الطابلو. دونك هادشي كامل داخل في هاد الطابلو هذا، في هاد البواط دو ديالوغ. فهنا اخواني عندنا واحد المساله هنا مكوشي، هذه مهمه بزاف. دونك مون طابلو كومبورت دي زونتيت. وي بالنسبه لنا حنا الطابلو ديالنا فيه لونتيت، دونك ملي كاينين فيه لي زونتيت ما نكوشيوه. الا ما عندوش فغادي نحيدو هاد لاكوش هادي وغادي نديرو. انا دابا في هاد الحاله عندنا حنا لي زونتيت ديال الطابلو، الا كليت على او حيدتها، الا كليت على اوكي غادي يعطينا ان اوتر اونتيت. دونك هو غادي يعطيني لي زونتيت من عنده. فلا، فانا عندي لي زونتيت في الطابلو ديالي، فغادي نخليها مكوشيه ونديرو اوكي. فكيف شو حيت حنا اختارينا واحد ستيل معين، فإن فوا كدير اوكي فهنا كيعطيونا ستيل دو طابلو، نعاودو نختارو لي ستيل اللي بغينا. هما هادو نفس الشيء. فكيف قلت لكم اخواني في السلسلات اللي دازو قبل، فلما كنكونوا كنشرحوا لي زونغلي وكندخلوا لي جروب، فممكن كنكونوا في واحد الجروب معين، فمباشره كنكليكيو عليه كيدينا ان اوتر جروب. فهو عادي هاد المساله هذه. راه كيف شفتوا الان، فاحنا كنا في يعني كنا دابا حاليا في جروب ستيل، كنا في اكاي ومشينا كنا في يعني في لونغلي ديال لاكاي ومشينا للجروب ديال ستيل. فمباشره درنا اوكي، دانا الجروب، دانا اللونغلي ديال كرياسيون. يعني مباشره باش يعني هما ليكسيل هكذا داير، يعني مزيان كيعاون. كتكون في بلاصه ملي كتحتاج يعني شي حاجه اوسع ولا شي حاجه كيديك الاونغلي اخر، ماشي مشكل باش انك تخدم في خاطرك. فهنا غادي نختاروا الستيل اللي غادي يوالمنا ويجينا مزيان. فبون واخا المهم اي ستيل ماشي مشكل. دونك حنا نشوفوا شي ستيل اللي غادي يبان لينا في الشوفه ديالنا يكون بيان بريزونطي ويكون باين لينا مزيان. واخا هذا واخا نختاروا هذا اوكي. الان اختارينا ستيل ديال الطابلو ديالنا. فاخواني كيف قلنا باننا يعني بوغ انسيري ان طابلو دو دوني عندنا دو ميثود. الميثود الاولى كيف قلنا تمشيو لاكاي وكنديرو تمشيو لجروب ستيل وكنديرو ميتر سو فورم دو طابلو وكنختاروا الستيل ديالنا. دونك حنا ديجا اختاريناه هو هذا هو. دونك وقبل من كل شيء اننا كنسيليكسيونيو، سينو حتى كنمشيو عاد نسيليكسيونيو تيقول لنا يعني فين غادي تبغيو لي سيلول ديالكم ولا فين تبغيو الطابلو ديالكم، فنسيليكسيونيو هذيك لي سيلول اللي حنا بغيناهم. هذه الميثود الاولى. الميثود الثانيه فهي بسيطه بزاف، يعني ما نحتاجوش يعني ما فيهاش بزاف. كنمشيو لاول شيء كنمشيو لونغلي ديال انسيرسيون، ثم كندوزو الجروب ديال الطابل.
الجروب ديال الطابلو هو هذا. دونك حنا هو هذا هو لا ميم شوز، يعني لا ميم شوز ملي كنجيو لهنايا كنجيو لهاد الطابلو وكنديرو كنكليكيو عليها وكتطلع لنا لا ميم شوز، هذاك لا بواط دو ديالوغ لا ميم شوز، وكتقول لنا فين بغيتو الطابل ديالكم يكون، فين بغيتي. فيعني نفس الشيء، يعني نفس الشيء ندير هذه. اوكي فاخواني هادو هما لي دو ميثود. دونك كيف قلنا الطريقه الاولى اكاي ستيل ميتر سو فورم دو طابلو، وكتختار الستيل ديالك وكتختار كيخرج لك هذاك لابواط دو ديالوغ، وكتختار فين كاين هذاك الطابلو، فين بغيتي الطابلو يكون كتسيليكسيونيه. وكاينه كنمشيو للميثود الثانيه، كنمشيو لانسيرسيون وكنمشيو للطابلو هنايا وكنديرو لا ميم شوز، كنجيو لهنا وكنسيليكسيونيو فين بغينا. مثلا حنا بغينا هنا دونك اوكي لا ميم شوز. يعني هاد لابواط دو ديالوغ هي نفسها، يعني نفس المساله. كتجي لهنا كدير مون طابلو كومبورت دي زونتيت باش ما يديرش لينا دي زونتيت وحدين اخرين يزيدنا ان لين اخر، فكنخليو المسائل ديالنا عاديه وكنديرو اوكي وحنا مزيان. دونك حنا عندنا ديجا كرييناه ما كاينلاش، مبقاش غير ليكزامبل ديالو كيفاش بلا ما ندقو فيها. فدابا اخواني غادي ندوزو نشوفو بعدا حيت شنو قلنا بان غادي يكون عندنا واحد الطابلو بيان بريزونتي، والطابلو الشوفه ديالنا ساهل في القرايه في الشوفه ديالنا ومزيان فيه، يعني غادي يكون فيه ميزون فورم كونديسيونيل رابيد، وغادي يكون فيه لي تري، وغادي يكون فيه الفلتر. واخا بالنسبه الفلتر، دونك مثلا حنا عندنا بزاف ديال لي برودوي هنا، دونك عندنا بزاف ديال لي برودوي بزاف. حنا غير خدينا مثال بسيط. مثلا دونك حنا نطولوه باش يكون عندنا شويه طويل ويكون شويه يبان لنا انه صعيب في الشوفه، ونحاولوا نخدموا عليه بشويه يعني. واخا دونك هذا هو الطابلو ديالنا. مثلا بغينا فقط دونك نشونجيو الكونتيتي. دونك من هنا واخا من جروب لاسيلي ونشونجيو نديرو هنا مثلا 70 فاست فود جروب لاسيلي ديجا شونجيناها. واخا بقاتنا هذه سيدي ندير عليها 10. واخا دابا حنا شونجينا كلشي. فشنو بغينا؟ مثلا عندنا واحد الطابلو ولا عندنا واحد المغازان، وشنو بغينا في هذيك المغازان؟ بغينا نعرفوا لي برودوي، بغينا مثلا لي برودوي اللي تكونسوماو في واحد الوقيته، ولا المهم لي برودوي اللي تكونسوماو. نبداو بهذه. فاول شيء غادي نكليكيو على هذا السهم هذا وغادي يدير لنا التري. هذا التري هذا دونك شنو فيه؟ تري دو ا ا زد، دونك من الصغير للكبير. تري دو زد ا ا من الكبير للصغير. تري بار كولور في حاله كنا مونسيونينا شي حاجه، مثلا حنا مشينا حنا للفريت مثلا شي مره الفريت، وهذا بالضبط درنا ليه واحد العلامه، درنا ليه علامه صغيره، فهنا تيمكن والطابلو كبير مثلا. دونك واخا نمشيو حنا لهادي ونديروها بشي كولور، نديرو مثلا نديروها بالخضر. واخا الاخضر الربيعي. اوكي دابا ما كيبانش لينا هنا، مي حنا بغينا جاتنا في بالنا بان راه واحد المره شي كليان خدمنا عندنا شي سلعه وكانت شي غومارك بيناتنا وخليتها ودرتها بواحد الكولور معين، درتها مثلا بالخضر.
والطابلو كبير ما كيبانش ليا. دونك غادي نجي لهاد المساله، غنجي لهاد السهم هذا وغادي نكليك عليه وغادي ندير فيلتر باغ كولور. ها هما عطاوني ديجا انا مدخل الصفر ومدخل الخضر، هما كيعطيوك لي كولور اللي انت مدخل. انا ندير الخضر لانني الخضر اللي انا عندي به غرض، فمباشره كيطلع ليا. الكليان هو النجار فود. دونك البرودوي اللي خدا من عندي لي طابل. شحال من طابله خدا؟ 10. البري لونيتير دونك 560 درهم للطابله. والبري دونك على العموم انا بغيت هذاك الكليان اللي انا عندي معاه غومارك ودرتها ومونسيونيتو بواحد الكولور معين، فكنجي لهذاك السهم وكنديرها كنجبدو. واخا درجات الامور كما كانت، كما قلنا عندها تري دو ا زد دو زد ا. هنا هو اللي شفنا باغ كولور، تريي باغ كولور، وهنا فيلتر. دونك هنا تري. دابا الفرق ما بين تريي باغ كولور وفيلتري باغ كولور. تريي باغ كولور هي انهم كتخليهم كاملين، مي غير كترتبهم لينا من الصغير للكبير، من الكبير للصغير، وكترتبهم كولور باغ. مثلا حنا نديرو هذا الخضر، دونك الخضر غادي يجيو الاول وهي غادا لي كولور الاخرين. دونك هذا غير تخيي. اما الفلتر هو اللي شفنا قبيله. اما الفلتر كيخليه لينا بوحديتو، يحيد لينا كلهم وكيعطينا غير هذيك لي كولون ولا لي كليون اللي حنا بغينا. هذيك يعني الخاصيه اللي حنا عطيناه هو اللي كيعطيها لينا مباشره. واخا دونك شنو عندنا هنا؟ فيلتر تكستويل. دونك هذه عاوتاني لا ميم شوز. دونك ايكال ا حنا ديجا شفناها مي مزيان، غير باش نشوفوا بان الطابلو ديالنا فيه هاد لي زوبسيون اللي شفنا اللي كنشوفوا دابا حاليا. فيه تري، فيه فيلتر، وفيه ميزون فورم كونديسيونيل واجدين. دونك ديفيرون، كومونس بار، سو تيرمين، كونتيان. دونك هادشي كامل مزيان. ثم الا بغينا نديرو مثلا ميزون فورم كونديسيونيل، فما علينا اننا نسيليكسيونيو ونجيو ليها ونكليكيو عليها. دونك هي هذه ميزون فورم كونديسيونيل كتكون في لاكاي و لو جروب ديالها هو السيل. كنجيو ليها لهنا وكنديرو مثلا نديرو اونتر. دونك واخا نديرو نوفيل ريغل، نديرو غير ان سول. اوكي valeur de la cellule نديرو texte spécifique contenant ونديرو بون نرلو درطال. دابا نديرو سيدي لي بلا. اوكي لي بلا. هاد لي بلا دونك الفورما اللي غادي نديرو ليها بالكاع، نديرو شي كولور ولا بلاش الغومبليساج. دونك شنو نديرو؟ واخا نديرو ماشي مشكل. دونك نديرو كولور نديرها بالكحل. دونك نشونجيو لا بوليس تشانجا الكولور ديالها باش تبان. واخا دابا اخواني درنا ميزون فورم كونديسيونيل وخدينا درنا واحد الشرط معين ديالنا حنا. شنو هو الشرط؟ قلنا ليه فين ما كاينه في الطابلو ديالي، فين ما كاينه لو برودوي بلا، يصبغ لينا السيلول ولا الغومبليساج ديال هذاك لا سيلول يصبغوا لينا بالكحل، وليكريتور ولا البوليس بالابيض. دونك باش تبان لينا حنا باينه. انا دابا مباشره بغيت نعرف فين هما لي بلا، ها هما باينين بالكحل. دونك باين. دونك شفنا هنا بان الطابل فيه لي تري، لو تري يعني فاسيلمون كنديرو لو تري وكنعزلو اي حاجه بغيناها. ثم فيه الفلتراج كذلك لا ميم شوز كنعزلو وكان كيبان لينا داكشي اللي بغيناه بطريقه سهله. ثم الميزون فورم كونديسيونيل. واخا دابا ندوزو الكالكول. دابا الكالكول نمسحو هادشي كامل حنا اللي عندنا هنا. دونك واخا اوكي
سيبريمي. اوكي. دابا الطابلو ها هو عندنا بالنسبه للفورميل عندنا خاوي. فاول شيء اخواني، فالبري توتال في البري ديال التوتال ديما باش نكونوا عارفين الا بغينا نصيبوا واحد الطابلو، ان طابلو يعني فيه لي فورميل وفيه نحسبوا فيه لي برودوي ديالنا واللي دخل لينا واللي خرج، فهادو سون كما تنقولوا لي باز ديال لي فورميل. البري توتال توجور درتي توتال اشنو كيساوي لينا؟ كيساوي لينا ديما الكونتيتي كنضربوها في البري يونيتير ديال الوحده، يعني البري ديال الثمن الوحده دونك اوكي. هذا هو البري توتال اللي عندنا هنا، بينما البري دي تي سي اوكي باقا خاصني شي تي. اوكي تي سي. اوكي هذا عندنا تنديرو لو بري توتال زائد البري توتال مضروبة في التيفيا. التيفيا اللي قلنا هي هذه، واخا هادو نكبروها اخواني باش تبان كلشي لما يبغي يخدم بها ولا شي حاجه. هادو دونك كيف تنقولوا هادو هما الخاصيات اللي هما معروفين يعني لي باز. اوكي نديرو الشطابه ولا ميم شوز لهادي باش بلا ما نعاودوها، وهما بجوجهم عندنا هنا. واخا البري توتال قلنا الكونتيتي مضروبه في البري يونيتير، والبري تي تي سي عندنا البري توتال زائد البري توتال مضروبه مازال ما بانتش هنا ماشي مشكل، نديرو ليها واحد المسألة هي غونفويي على لا لين وهي باينه لينا مزيانه. واخا البري توتال قلنا هو الكونتيتي مضروبه في البري يونيتير. اول شيء اخواني الفورميل ايكال الكونتيتي. فواحد الملاحظه اخواني الا رديتوا البال، ف كتشوفوا يعني كيعطينا طابلو 2، ففي الوقت اللي خاصو يعطينا مثلا دي 5، يعني ملي درت ايكال المفروض انه يعطيني دي 5. هذه نورمال. علاش؟ اذا بغيناها تبقى عندنا هكذا تبقى عندنا، بغينا انها نشونجيوها راه بامكاننا اننا نشونجيوها في هذا لونغلي هذا وكنمشيو اوكي. انا نشونجيوها دابا، اذا بغيتو نشونجيوها. دونك حنا شنو عطاني باش نعرفوا شنو اللي اوكي. شوف طابلو 2 سيت لين كونتيتي، دونك عطاني معلومات على هاد الخليه انها كاينه في الطابلو. عطاني طابلو 2 ثم عطاني بانها يعني سيت لين، ثم الكونتيتي عطاني لونتيت ولا السميه ديال الكولون. دونك ما عندناش هذا هو اللي عطانا. دونك الا بغينا نخليوها ماشي مشكل، ما عندها ما تغير لينا، ما عندها ما ولكن اذا بغينا نحيدوها ونشونجيوها ماشي مشكل. هذه مناسبه اننا نعرفوا كيفاش نشونجيوها من بعد الا وقعت لنا. فكنجيو لهاد المساله ثم كنمشيو اوبسيون اكسل وكنجيو الفورمول، وهو هذا اللي عندنا utiliser le nom de tableau dans les formules. حنا ما بغيناش لو نون دو طابلو. هذيك الوقيته شنو عطانا في هذاك الكتاب وداكشي، عطانا لو نون دو طابلو حيت عطانا الطابلو وعطانا لونطيت ولا السميه ديال لا كولون. حنا ما بغينا، حنا بغينا فقط
حنا بغيناه مثلا، انا ما عنديش اشكال مي باش تعرفوا كيفاش تشونجيو نديرو اوكي. ولكن حنا بغينا فقط يدير لنا هذاك اللي بغينا حنايا، بغينا يعني لا سيلول لو نون لا سيلول اللي حنا سيليكسيونينا. واخا ايكال، شفتو دابا عطاني دي 5 ما عطاني. علاش انا خدمت في هاد لا سيلول هادي، ولكن هو مباشره خدم ليا مع لي زوتر سيلول كلهم، هبط للطابلو كامل، شحال ما عندي من كولون، شحال ما عندي في الطابلو كله لا ميم شوز. يعني كون درت الطابلو العادي الكلاسيكي كان خاصني ضروري نجي لهاد الزائد هذه لهنا ونهبط عليها بحال ما هكذا. ولكن مع هاد الطابل اللي صايبنا اليوم، يعني حيت درنا انسيرسيون ان طابلو دو دوني، دونك واش كما تنقولوا ان طابلو دو دوني، ملي كدير انسيرسيون ان طابلو دو دوني كدير واحد الطابلو اللي هو كيكون شويه ذكي، يعني خدام معاك، ما كتحتاج انك انت حاجه بحاجه، مي هو كيكون خدام معاك. دابا مثلا هذا هو المثال كما شفنا، فاون فوا انا درت غير سيلول وحده فهو خدم ليا مع هادو كاملين حتى الاخر. واخا ندوزو لبخي تي تي سي. البخي تي تي سي باش نحسبو شنو غادي نديرو، اول شيء كيف ديما ايكال، وغادي نديرو البخي توتال اللي هو يلاه خدمناه، ونديرو زائد البخي توتال عاوتاني اونكور اون فوا، ثم غادي نضربوه في التيفيا. اوكي التيفيا اللي هنا درنا 20%، ونديرو اونطري مباشره. اخواني ها هو عطاني هادشي كامل، ف بلا شك راكم شفتوا بان كاينين دي زيغور. الفالور هنا عطاني ايغور، هنا ايغور، دونك هادو حسبهم، مع ان هادو اللي حسبهم وفيهم دي زيغور. علاش ما خصوش يعطيني 737 هنا في البخي توتال ويعطيني 737 راه جوج؟ علاش هنا غادي نعرفوا الدور ديال واحد مساله اللي هي مهمه بزاف. فالمفروض اخواني ان هاد التيفيا عندنا فيكس 20% فيكس، خاصها تبنى على الطابلو كامل ماشي غير على كولون واحد. فنشوفوا واش هاد الجي 2 اللي هي هاد الجي 2 واش خدمات معنا غير هنايا او لا فيهم كاملين. غنشوفوا واش كلهم فيهم جي 2. السيلول الثانيه ديال جروب لاسيلي شنو عطاتنا جي 3. جي 3 اللي هي هذه جي 3 فيها صفر، يعني ايرور. هنا عندنا اشكاليه، هنا ما خاصهاش تعطينا الجي، ما خاصها تبقى لينا هنا درنا الجي 2 تيفيا حطيناها في الجي 2، حتى هنا خاصها تكون جي 2. يعني حنا كلهم هادو بغينا فيهم تكون فيهم مضروبين في 20%، كلهم بغينا التيفيا تكون داخله لهم. هادو ما داخلاش لهم التيفيا، دابا بحال هذا 3000 دونك جروب لاسيلي بحال في هذه الحاله ما مخلصش التيفيا، نو خاص يدخل للتيفيا. دونك كذلك مثال هنا كذا، هنا اصلا عطى ايرور، يعني غادي نشوفوا كيفاش نحاولوا نصلحوا كلشي. واخا اخواني باش هاد الجي 2 تكون فيكس في الفورميل ديالي ودار على كلشي، فكاينه واحد لوتي، هاد لوتي هادي اللي هي الدولار. فاخواني هاد الدولار هذا هو اللي عندنا هنايا، كنديرو الدولار هنا وكنديرو دولار الوسط وكنديرو اونطري، فهو الان يصلح لنا الطابلو كامل ديالنا. فهنا عندنا الجي 2، هنا عندنا الجي 2، هنا عندنا الجي 2، دونك هنا كلشي يعني البخي تي تي سي كله ولا كونفورم ولا مزيان، يعني محسوب ليه بخي توتال ومحسوب ليه البخي بالتي تي سي، يعني بالتيفيا بكلشي اللي يعني واجد. فاخواني هي هاد الدولار دابا السر ديال النجاح ديال البخي تي تي سي هو هاد الدولار. هاد الدولار شنو الدور ديالو؟ انه كيفيكسي لينا هذيك لا فالور ولا هذاك لا سيلول اللي بغيناه يدار على الطابلو كامل.
كيف شتو ملي ما كناش درنا الدولار فكيتشونجا. يعني في الاول هنا كانت جي 2، هنا ولات جي 3، هنا جي 4، هنا جي 5، هنا جي 6 وهي غادا. ولكن ملي كنديرو الدولار فكتفيكسا هذيك الجي 2. يعني هاد التبيع حتى هي عندنا فالور فيكس، تبيع فالور فيكس، ماشي عندنا شي حاجه اللي فاريابل يعني كتبدل وكتحول وكتزاد وتنقص. نو، عندنا 20% 20%، دونك مبنيه على كلشي. فاخواني نتمنى ان شاء الله ان الشرح يكون مفصل ويكون مفهوم ويكون باين، ونتمنى ان شاء الله انكم تكونوا استفدتوا مني. فالحمد لله يعني كنشوف لي كومونتير ولله الحمد، كاين تفاعل، كاين الناس الحمد لله بداو معنا يعني السلسلات الاولين لي ديبيتون، وكاينين الوحدين يعني اللي تانتيغراو معنا ملي دزنا النيفو انترميديير اللي هو احنا الان فيه. فهذا النيفو هذا فاخواني يعني الناس بالنسبه للناس اللي هما يعني يلاه التحقوا بنا ولا يلاه شافوا الفيديو ديالنا، ف ان شاء الله دابا حاليا فكنحاولوا ما امكن اننا نبداو نبريسيزيو ونبداو نفصلوا وندقوا في كل مساله. كيف شفتوا دابا حاليا فاحنا هذا في هذا الدرس هذا ففصلنا كيفاش انك تكري ولا تانسيري واحد الطابلو اللي كيكون يعني بيان بريزونتي فيه الميزون فورم كونديسيونيل ولا الميزون فورم يعني يكونوا فاسيل ورابيد باش انك تخدم بهم، وفيه لي تري، فيه الفلتراج، وكذلك شفنا كيفاش نخدموا بلي فورميل كاملين، وفي نفس الوقت لي زاستيوس لي كيفاش تشونجي هاد المساله ديال انك ملي كدير ايكال كتعطيك لو نون ديال الطابلو. حنا مثلا ما بغيناش لو نون ديال الطابلو، شفنا كيفاش نغيروها ونردوها فقط تعطينا لو نون دو زون اللي حنا مسيليكسيونيو دي 5 ولا دي 6 ولا اللي حنا حاطين فيه الكيسور. ثم شفنا كيف لي فورميل ديال لي بري توتال والبري تي تي سي، وكيف نديرو كيف ندخلوا فيهم الدولار باش هذاك التيفيا تبقى فيكسيه لينا وتمشي لنا مع الطابلو كامل. فاخواني نتمنى ان شاء الله كيف قلنا بان الفيديو يكون نال اعجابكم ويكون فادكم، لان اهم حاجه هو انكم تستافدوا من هذه الشروحات هذه يا اخواني. فكنحاول ما امكن نبسطها الابسط، تنحاول نقصر الفيديو وفي نفس الوقت كنحاول باش ان الشرح يوصل، نكون متاكد بان الشرح وصل لكل شيء. يعني هذاك الشيء علاش يعني ما عرفتش تنحاول نقصروا في نفس الوقت تلقاه راه طوال شويه، لانني كنحاول نشرح وكنحاول ان الشرح يكون وصل، ما ندوش يعني مرور كرام. ما عنديش الغرض ان غير ندوز مرور كرام، لا، خاص درت واحد المساله خاصها توصل ونكون متاكد. يعني درت اللي عليا، نكون متاكد ان هذاك بانني راني درت اللي عليا وبانني فصلت وبسطت الشرح باش يوصل لكل شيء ان شاء الله. فاخواني ان شاء الله ما تنساوناش من الدعم ديالكم ان شاء الله في سبسكرايب واللايك ان شاء الله، هذا غير دعم. وكذلك اهم حاجه عندي انا من هادشي كامل، وهو انكم يعني اذا كان عندكم شي اقتراح واذا كان عندكم شي تدخل فتخليوه لي في كومونتير ان شاء الله باش نزيدوا لقدام ونحاولوا ان شاء الله الارضاء ديالكم 100% ان شاء الله. فاخواني الله يوفق الجميع والله ييسر الامور لكل واحد ان شاء الله. فالسلام عليكم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله.